أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. ذلك خير للذين يريدون وجه الله. ذلك خير للذين يريدون وجه الله. وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. ये भी मुशद्दद पर गुन्ना होता है, 2 अलिफ की मिकदार। ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. ثم خلقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ هل من سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحانه وتعالى عما يشركون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.